match is the player of Morocco, number 1, Yassine. رجل المباراة اليوم هذا المساء بعد التأهل النهائي هو حارس المنتخب الوطني المغربي ياسين. Et voilà, on est en finale. النهاية يا إخوان، النهائي، تأهل النهائي من بعد ما قدرنا أننا نحجموا أصعب منتخب في هذه البطولة وهو المنتخب النيجيري، المنتخب اللي كان مسجل أكبر عدد من الأهداف واللي قدر أنه يدير بزاف ديال الحوايج كبار في هذه البطولة. قدرنا أننا نحجموه، ما شفناش اوسيمان، ما شفناش اديمولا لوكمان، شفنا اللعابه ديال المغرب. الحمد لله ربي سر لنا، وصلنا لضربات الجزاء وكانت صعيبة بزاف، ولكن هنيئا لكل لاعبي المنتخب الوطني المغربي، وشكرا ياسين بونو لانه بزاف ديال الماتشات كيكون مرتاح ولكن ملي كنحتاجوه كنلقاوه، وشكرا لاي واحد خدم في Coupe d'Afrique، انا راه البوليس، الاطباء، الناس ديال الوقاية المدنيه، الناس ديال اللي خدامين في المحطات ديال ال train، البوليس ديال ال circulation، القوات المساعده، les stadiers، الناس اللي خدامين في كل شيء اللي هو التكنيك، اللعابه، الزلزولي مسكين داخل كيعرج. المهم اي واحد، الناس ديال الجامعه، المهم اي واحد، اي واحد، اي واحد ساهم في التاهل. برافو الدراري. نايل، félicitations نايل، félicitations. من الدراري نايل العلاوي تيرا هو الاول، كنت متفائل، كنتفكر با كنت كنحماق عليه يونس. فهنيئا المنتخب الوطني المغربي، والدراري كانوا رجاله، ها هما داخلين الحيله. مبروك رحيمي ايوب، مبروك مبروك اخويا، مبروك مبروك مبروك. الدراري كلهم مساكن كانوا مخلوعين، ولكن الحمد لله هي جات la qualification. مبروك مبروك مبروك. وعسيله alias ابراهيم دياز. المهم كلشي لعابه راه دوزوا واحد la vibe واعرة بزاف. مبروك المنتخب الوطني المغربي ونلتقي يوم النهائي. هكذا يصار الاسد، هكذا يصار الكبير، هكذا يعبر المنتخب المغربي للمباراة النهائية. وخلي الدنيا تضحك ليا ديما مغرب. هما كرفسونا mon ami، mon ami كرفسونا، hard luck mon ami، ما شاء الله كرفسونا ولكن ما ربحناكم. Merci merci. العذاب مع نيجيريا mon ami، mon ami، تبارك الله عليكم. Au plaisir، au plaisir، au plaisir. ها هو الاخر، ها هو بوت اوسيمان. Oh mon ami، تبارك الله عليك. Merci, merci. Soyez les bienvenus chez nous, hein. Soyez les bienvenus, soyez les bienvenus. Soyez les bienvenus. بارك الله عليكم. بارك الله عليكم. بارك الله عليكم. Merci, merci. هذا خال لقمان. بارك الله عليكم. Merci, merci. مبروك، شكرا. جيتو. بارك الله عليكم. خفوا رجليكم. الله يعاونكم. الله يجعل البركة. الله يجعل البركة. الله يا رب، يا رب، الله يا رب. غيضرب غيضرب. 2026، 2026. ألف تريليون مليار بليون مبروك لينا، مبروك على المغاربة. اللي عنده شي جواب بغى ياخذه راه خداه اليوم، اللي كان كيشكك في الجمهور راه خدا جوابه اليوم، اللي شكك في التحكيم خدا جوابه اليوم، اللي شكك في التنظيم خدا جوابه اليوم، اللي شكك في الركراكي خدا جوابه اليوم، اللي شكك في اللعابه خدا جوابه اليوم، اللي شكك في بلادنا وشنو فيها وحنا واش يدينا في يدين بعضياتنا راه خدا الجواب الكافي والشافي والعافي. وربما راهم يتقلون. نحن الان نبقاو مازال ما سالاتش، باقي بغينا la coupe. باقيين باغيين la coupe، la coupe، la coupe، la coupe. هذا اللقب هذا ان شاء الله نديوه. كذلك اللي كان شكك في المعلق الرياضي جواد باده، راه خدا الجواب ديالو اليوم، دار تعليق ملحمي، واحد طلعه، يا سلام الاطلال، يا سلام. hard luck الاشقاء المصريين، داروا جهدهم، الله غالب. ان شاء الله نهائي ما بين الاشقاء السنغاليين، ولا عزاء للحاقدين، امين. بونو بونو بونو، ينصر دينك بونو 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 بونو. اخر بيت الدراري، اخر بيت، راه ماركا نصيري غندوزو. Finale Coupe d'Afrique، ان شاء الله Coupe d'Afrique كتبقى هنايا، Coupe d'Afrique هنا، Coupe d'Afrique هنا. مرحبا بخويا الصابر. وعلى سيناريو، وما يمكنش وما يمكنش، نصيري نصيري، وعلى سيناريو وعلى ماتش. ايش يقول لك؟ الكولاسة عندهم الزهر، الحكم بلانشيه ما فيهم والو. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. مبروك مبروك مبروك. ولا هذا هو. ديما الدار ديالك مبروكه. يا رب يا رب يا رب يا رب. المسؤولين لكن وصلنا الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر، ربحنا، نستاهلوا، لعبنا واعر، نستاهلوا الفرحه، نستاهلوا الرباح، وان شاء الله يا ربي هاد la CAN ديالنا باذن السميع العليم. ومبروك علينا وتبارك الله عليكم، يا ربي يا ربي يا ربي تكمل هاد الفرحه يا ربي. تبارك الله عليكم وليدات المغرب، وانتم شرفتونا وفرحتونا وكبرتوا بينا وخليتوا راسنا ديما مرفوع. والكل. مبروك مليار مبروك، المغرب الى نهائي كاس افريقيا. Against السنغال، المغرب يتأهل للمباراة النهائية وسيلعب ضد المنتخب السنغالي. وكالعادة بونو هو البطل، واذا لقيتوا رشيد علموني، ضيعته في الملعب، سرقنا قبل الدخول وضيعنا. Bienvenue sur notre chaîne de réaction vidéo. Ici, Tu trouveras chaque semaine des réactions fun et authentiques sur les vidéos qui buzzent, des moments drôles, choquants ou inspirants, des contenus viraux du Maroc et du monde. Abonne-toi, active la cloche et rejoins notre communauté pour partager tes émotions. Ton abonnement nous motive à créer toujours plus de divertissement.